السلام عليكم، معكم خالد قادي من Tracker GPS. في هذا الفيديو بغيت نقدم لكم notre plateforme de géolocalisation sur PC، يعني اللي كتخدموا فيها في ال bureau. Donc ملي كتدخلوا هنايا ال plateforme، ال site web ديالنا اللي هو trackergps.ma، هنايا كاين 3 boutons: كاين accès ديال plateforme PC، كاين l'application Android، وكاين l'application iPhone. Donc الا كليكيتو على ال plateforme PC يعطيكم هاد le lien. في هاد l'accès هذا هنا كنديرو login، وهنا كنديرو ال mot de passe، وهنا كنبدلو اللغة اللي بغينا، واش بغينا العربية ولا français ولا الانجليزيه. Donc كنطابي هنايا ال login، هنايا ال mot de passe، وكندير rester connecté باش المرة الجاية ملي نبغي ندخل ما نحتاجش نطابي ال mot de passe. اذا وكندخل. بالنسبة لل web view، هاد ال plateforme في l'accès ديال l'écran هنايا كاين هاد le menu هنا véhicules، la liste ديال les véhicules اللي عندكم اللي هما هادو، مثلا امال، حمزه، حسن، خالد. هنايا كاين historique، هنايا كاين les rapports، وهنايا كاين l'administration، وهنايا كاين les réglages. اذا غادي نشرح لكم انا هاد l'écran هي الاولى، هاد الخريطة هادي هي الاولى. هنا بالنسبة la liste ديال les véhicules ديالكم كتعطيكم هنايا اللي هما en ligne، يعني مكونيكتين هما 8. Donc tous 8، اللي مكونيكتين 8، اللي هما offline 0، expiré 0. Donc هنايا tous. غنجيو مثلا نختارو شي véhicule، مثلا une fois كنختارها كتلوكاليزاها ليا، ها هي مثلا دابا هادي زنقة الإمام القسطلاني، مر السلطان، الدار البيضاء، حدا مكتبة وورقة ملتقى الطالب. مثلا حمزة في كاين سيدي معروف، حسن كاين في سيدي مومن، مثلا هنايا مبارك كاين في أكادير، عثمان مراكش. إذا هكا بالنسبة لهاد الخريطة هادي، حنايا عندنا مجموعة من الخرائط اللي يمكن لكم تختاروا اللي بغيتو. هذا Google Street، الا بغيت نبدل مثلا ندير Google Hybride بحال هكا، وكنختار الخريطة ديال Google Hybride. شوية ال connexion ضعيفة، ولا كنجي كندير مثلا Google Traffic. Google Traffic ها هو. Donc نتوما بالنسبة للتحكم في l'écran d'accueil راه عندكم هنا الخرائط، تاخذوا اللي بغيتو كاع هاد الخرائط هادو. اذا غندير Google Street باش نبقى. اذا كيف كتلاحظوا هنايا عندي هنايا مثلا عثمان ها هو كيتحرك en temps réel، ها هو une fois كنكليكي على الطوموبيل كيعطيني هاو كيتحرك en temps réel. هنايا ها هو ال moteur on، يعني خدام غادي ب 51 كيلومتر في الساعة. وهنا التاريخ نهار 23/10/2019 مع 12:58. وهنايا ال localisation ديالو، الا بغيت نمشي عنده كنكليكي على هاد le lien وكيعطيني Google Maps وكنمشي عنده. هنا كيعطيني l'état de batterie، هذه الحرارة ديال الموتور، وهذا ال quantité ديال الغازوال اللي كيكون عنده في ال réservoir. وهذا كيكون في حاله الا كنا دايرين le pack ديال antivol gasoil بالنسبة les camions. اذا هذا ما عندوش pack antivol gasoil، هذاك الشيء علاش ما كيطلع عليه والو هنا في الغازوال. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا هنا هاد الموني هذا كنكبر به وكنصغر، هذا plein écran، كنحيد plein écran، هذا كنافيشي به les véhicules. مثلا انا بغيت نكاشيهم كندير هكا afficher cacher، هادي كنكاشي ولا نافيشي le nom، ها هي هادي كنلوكاليزي بها. هذا هاد le bouton هذا ديال les zones. Par exemple هنا الا كانت عندي شي zone وبغيت نكاشيها كنكليكي عليها وكيكبر عليا. هذا ديال ال groupage، مثلا هنايا في الرباط وكازا ها هما عندي 3 في الدار البيضاء و2 في الرباط. هاد l'effet ديال ال groupage عوض ما يبين لي طوموبيل حدا طوموبيل كيعطيني العدد. اذا انا بغيت نديزاكتيفي هذا كندير هكا وكيبين لي الطوموبيلات. اذا انا بغيتو groupage في l'affichage groupé ها هو كناكتيفيه، ها هو يعطيني دابا كاينين في الدار البيضاء 3، الدار البيضاء 3 ورباط 2. بالنسبة لهادي ديال les mesures، الا بغيت ندير quelques mesures مثلا ما بين نقطة ونقطة كيعطيني ال mesure. اذا هذا بالنسبة l'affichage. هنايا هذا المفتاح ديال السرعة، مثلا غنجيو هنايا وغنكبر وغنشوف هذا العثمان. الا لاحظتوا معايا مثلا هنايا en temps réel ها هو عثمان كيتحرك. Donc هنايا هاد la couleur ملي كنشوف le trajet، هاد la couleur هادي كتعني بانه غادي بواحد السرعة اقل من 40، وإلا كانت هاد la couleur يعني ما بين 40 و 80، وإلا كان le trajet غادي بهاد la couleur بالزرق مغلوق يعني ما بين 80 و 90، إلا فات 90 كيولي le trajet بهاد la couleur، إلا فات 120 كيولي بالحمر. إذا هنا هذا فيما يتعلق ب la liste des véhicules، وهذه كتعطيني l'état du véhicule. مثلا هذه ال position ديالها، ملي كنختار مثلا دابا هذا ها هو عندي كيعطيني ال vitesse باش غادي en temps réel، كيعطيني l'angle، كيعطيني اخر signal مثلا نهار 23:10 مع 13 ودقيقة، وشحال ديال الوقت وهو واقف، و l'état de batterie، et ainsi de suite. بزاف ديال les informations. غنجيو لهاد le menu الاخر ديال historique. Historique هو فيه les trajets اللي دارتهم ال véhicule في الوقت اللي فات، يعني مثلا في اخر ساعة ولا الساعتين الاخرى ولا البارح ولا في شي وقت اخر. اذا كيعطيني هاد le menu هذا، كنختار مثلا كنكليكي هنايا كيعطينا liste ديال الطوموبيلات. ناخذ مثلا حمزة، هنا كيعطيني المنيو ديال palier de temps. Palier de temps وهو اش من وقيت بغيت نعرف، اش من وقت، شنو هي la durée اللي بغيت نعرف. كيعطيني menu déroulant هنايا، هنا بغيت نعرف واش اخر ساعة ولا اخر ساعتين فين كانت هاد الطوموبيل، فين كان حمزة، ولا مثلا hier ولا هاد اليومين اللي فاتوا ولا 3 dernières، ولا كنختار انا palier de temps وقت مثلا كناخذ الوقت اللي بغيت مثلا من 4 ل 5. اذا كنجي هنا باش نسهل ليا المأمورية، كنجي ندير مثلا البارح، كيعطيني هاد le bouton الاخر ديال durée d'arrêt. Durée d'arrêt هو مثلا les stops، يعني اي بلاصة وقفات فيها الطوموبيل خاصها تعطيني stop، انما هاد stop شحال الوقت خصو يفوت عاد تعطيني stop. مثلا واش اكثر من 5 دقائق، الا وقف شي بلاصة اكثر من 5 دقائق تعطيني stop، ولا اكثر من ساعة، ولا اكثر من 5 سوايع، ولا 30 دقيقة. اذا غنديرو اكثر من 30 دقيقة عاد يعطيني stop. ملي كنختار هاد les options كندير recherche، صافي. ملي كندير recherche donc ال plateforme كتشارجي ليا كاع هذاك ال trajet ديالو من ال serveur. وكتافيشي ليا في هاد l'écran، في l'écran d'accueil sur la carte. Donc هذا هو le trajet اللي دار مسيو حمزة في البارح، يعني نهار 22 اكتوبر 2019. هنا كتعطيني هاد lancer الا بغيتي بدي تقرا هاد le trajet، لاحظتوا هنا كتعطيني ال vitesse باش كيتقرا ديال مثلا rapide، او كيبان لكم دابا كيتحرك. هنا كتعطيني la progression، ça veut dire la progression. الا لاحظتوا معايا غادي نافيشي هاد النقط دابا. كل في سميتو le GPS كي pointer لينا واحد النقطة هنايا. مثلا غن cliquer على هاد النقطه، ها هي دابا في هاد النقطة هادي، في هاد الموقع كان غادي ب 22 كيلومتر في الساعة مع هاد الوقت هذا، نهار 22/10 مع 14:28. وهادو كيف ما كتشوفوا هادو les alarmes كيوصلوا او كيعطي هاد الصوت هذاك، هذا alarme ديال excès vitesse بالنسبة ليونس. donc يونس فات 127 كيلومتر في الساعه. اذا نخلي هذا ورجع لهاد les points هادو. donc هنايا هاد progression هادو هي كتعطينا les points. غنمشيو مثلا نشوفو هنا، يعني بغيت نسرع la lecture، هنا غنجي وغادي نجي هنا وغنجي هنا وغادي نزيد. وهاد le trajet هذا كيف ما شرحت لكم، هاد le menu هو اللي كيتحكم ليا في l'affichage ديال l'écran. مثلا دابا هاد النقاط هادو هما les points، donc كل نقطة كي pointer فيها ال GPS. اذا الا بغيت ن afficher هم ولا نحيدهم هكا هكا. بالنسبة لهاد P هي ديال les stops، بغيت ن afficher les stops ولا نحيدهم، ولا بغيت نشوف مثلا les stops، ها هما كن cliquer على هاد stop وكيعطيني هاد arrêté شحال ديال الوقت. اذا من نهار 22/10 مع 17:22 حتى ل 18:20، اذا 57 دقيقة ديال الوقت اللي وقف. وما تنساوش هنايا راني déjà عطيتو paramétrage انه ما يعطيني stop الا الا فات وقف شي بلاصة اكثر من 30 دقيقة. مثلا الا هبطت ليه درت ليه غير 5 دقائق غادي يعطيني بزاف ديال stop ات هنايا. اذا هنايا stop ات، هنايا هاد événement، مثلا هذا événement ça veut dire alarme، انه alerte dépassement horaire مع 7. donc هنايا alarme ان هاد الشيفور هاز الطوموبيل في الوقت ماشي ديال الخدمه. normalement هذا خصو يحط الطوموبيل مع 6:30، هو حتى 7 باقي كيستعمل الطوموبيل. اذا dépassement horaire. وكاع هاد les alarmes كيوصلوكم في هاد le trajet هذا. وهاد les alarmes هما هادو، باش نجي نشرح لكم هاد les alarmes شنو هما. les alarmes هما هادو. اذا les alarmes مثلا هادو الاشعار بتجاوز السرعه، هذا اشعار في حاله دخول وخروج منطقة معينه، هذا اشعار بفتح غطاء المحرك، ولا مثلا في حاله الى alarme débranchement de l'appareil GPS. donc هاد الاشعارات هادو هما هادو هما الاشعارات اللي كيوصلونا هنا، هما دوك الحوادث اللي كيوقعوا في الطوموبيل ولا choc، accident ولا اي، اذا كيوصلوا عليه. اذا هذا dépassement horaire. هنايا هاد كيبقاو يت afficher و عندي في le trajet. بالنسبة la lecture de trajet، كيف ما قلت لكم هنايا كنديروا la lecture، نديرو lancer، كتبقى كنشوف الطوموبيل كتحرك، ويمكن ليا في اي وقت ن arrêter ها هكا، ويمكن ليا نزيد لقدام. مثلا هنايا ها هو رجع، نجي حتى الاخر، مثلا اخر نقطة هي هذه، ها هي مع 9، ها هي اخر نقطه. نجي لاخر نقطه. ندير arrêter مثلا، وكنجي لهاد النقطة هذه. بالنسبة لهاد كيف ما كتلاحظوا واحد المسالة مهمة عاوتاني، وكتلاحظوا بان هاد le trajet هذا فيه الالوان كيف ما شرحت لكم في البدايه. لاحظوا معايا مثلا، اذا باش نسهلوا القراءة ديال le trajet، لاحظتوا معايا هنا le trajet هنا بهذا اللون هذا، بهذا اللون هنا، يعني غادي بقل من 80 كيلومتر في هذه البلاصة هذه. هنا غادي ما بين هنا اكثر من 80، ما بين 80 و 90. هنا ولا غادي ما بين 90 و 120. ولا لاحظتوا هنا le trajet الا فات 120 غادي يولي عندنا le trajet بالحمر. نشوفوا هنا شي بلاصة فيها le trajet. اذا في هاد le trajet ديال سميتو ما كاينش تجاوز السرعه، ما كاين تجاوز السرعه. وهنايا هذا c'est un graphique ديال la vitesse. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا ها هو مثلا كيعطيك اعلى vitesse هو 109 كيلومتر في الساعة نهار مع 9:31 نهار 23/10. لاحظتوا معايا مثلا هنايا كيعطيني هاد les statistiques، ومثلا ال kilométrage ديال اللي قطعاتو، عدد distance، la distance اللي ضربات الطوموبيل في هذا الوقت hier هو 120 كيلومتر، و le temps de conduite 3 سوايع و 53 دقيقة. الطوموبيل يعني خدامة كيسوق، و 20 ساعة 6 دقائق وهو واقف. دابا هذا بالنسبة 24 ساعة. وكيعطيني la vitesse moyenne هي 34 كيلومتر الساعة، و la vitesse maximum اللي هي 115 كيلومتر في الساعة. وكاين هاد les informations يمكن لينا نتيليشارجيهم في des rapports اللي غنشوفوهم في هاد la rubrique. اذا كنجيو لهاد le menu الاخر، هاد la rubrique ديال les rapports. Les rapports هما كاينين بزاف ديال les rapports اللي كيساعدونا اننا نشوفو يعني اش داكشي اللي واقع في le parc auto ديالنا. كاينين les rapports ديال الغازوال اللي هما في le pack ديال الغازوال، وكاين هاد le rapport اللي هو مهم بزاف، اللي هو rapport kilométrique، اللي كيعطيني ال kilométrage ديال chaque véhicule. اذا كناخذ rapport، كنختار مثلا rapport kilométrique، كنختار اش من véhicule ناخذ، يعني ال véhicule مثلا، كنختار le début ديال le rapport. وهنا هاد le rapport كيعطيني بالنهار، مثلا غناخذ من نهار 16 10 حتى aujourd'hui 23، وغادي ندير recherche. اذا كيعطيني هاد le rapport هذا، كيعطيني هنا nom véhicule، هنا la date نهار 16 10 2019، 17، 18، 19 حتى 24. هنا كيعطيني la distance اللي ضربات الطوموبيل في هاد النهار. مثلا هاد النهار 16 10 ضربات 114 كيلومتر. وهنا durée de conduite هاد النهار هذا 5 سوايع و 47 دقيقة وهي الطوموبيله en marche. و la durée d'arrêt هنا 18 ساعة و 19 دقيقة. وكيف ما شرحت لكم، هنا كيحسب، كيقسم 24 ساعة، يعني نهار. اذا 24 ساعة كتقسم شحال ديال الوقت وهي خدامة وشحال ديال الوقت وهي en arrêt. هنا la vitesse moyenne وهنا la vitesse maximale. هنا la vitesse maximale هي 107 كيلومتر. هنا هاد la rubrique هادي هي ديال la durée morte du moteur. هادي هي شحال ديال الوقت والطوموبيله واقفة انما الموتور خدام. وهذه كيحتاجوها الشركات اللي عندهم الكاميوات، لانه كاين بعض السائقين اللي كيبقى يخلي الكاميو هو واقف وكيخلي ال camion en marche، يعني كيضيع المازوت بزاف. Donc هنا كيكونوا بعض المرات des chiffres اللي هما très significatifs، كيبينوا واش هو الشيفور مثلا يعني كيجيري ال véhicule ديالو مزيان ولا هو شخص مهمل. يعني بحال مثلا دابا 2 سوايع و 47 دقيقة وهو يعني الطوموبيله واقفة والموتور خدام. Donc هنايا في هذه الحالة هذه شي حاجة significative، كنشوفو واش مثلا كان كيشارجي، واش كان في شي مدينة فيها الزحام، مثلا في الدار البيضاء كاين قوة les stops، قوة الضوء حمرين، وكيبقى بزاف الوقت في الضوء احمر. Donc بزاف الحوايج كتعني هاد، كتسهل، كتعطينا les informations، كنبدا نشوفو شنو واقع. هذه ديال consommation، هنا كاين كما كتلاحظوا جوج، كاين consommation par capteur وهنا كاين consommation par estimation. Donc capteur وهو ملي كنديرو هذيك la balise ديال l'antivol gasoil اللي كنديروها في ال réservoir، وكتبدا تعطينا ال consommation ديال الغازوال من ال réservoir. Donc هذه كتكون مع l'antivol gasoil. وهذه اللي كتشوفوا هنايا هذه ديال consommation par estimation. Donc c'est un calculateur mathématique اللي كيحسب لينا ال consommation، c'est un ratio كيحسب لينا ال consommation suite هاد la distance اللي ضربات الطوموبيل. اذا هذا ضرب 114 كيلومتر، اذا غيكون consomma 6 لتر. وهادو ديال vitesse، la durée d'excès vitesse، هادي كتكون في le pack الاخر. وهذه nombre d'allumages، شحال من مرة هو كيخدم الطوموبيل. اذا كيف ما كتلاحظوا كل نهار كيعطيني les détails. نهار 17 دار 123 كيلومتر، 3 سوايع 42 هو. كيسوق كيتحرك 20 ساعة واقف، اعلى سرعة دارها 111 كيلومتر، temps mort ديال ال moteur، ainsi de suite. وبطبيعة الحال هاد les rapports يمكن ليا exporter هم هنايا format Excel، وكنجي هنايا وكنحل هاد Excel. ويمكن ليا exploiter هاد les informations في les tableaux de bord ديالي. هاد la rubrique ديال l'administration، la rubrique ديال l'administration هادي فيها l'administration ديال ال compte ديالي، فيها شي حوايج اللي يمكن لكم تحكموا فيها نتوما، وفيها شي حوايج اللي كنتحكموا فيهم حنايا. donc هنايا مثلا la gestion ديال les chauffeurs، يمكن لكم مثلا ديروا chauffeur، la gestion ديال géofence هما les zones، مثلا الا بغيتو تزيدو des zones. هذا l'administration. وكاين هاد la rubrique ديال réglage. Réglage par exemple الا بغيت نبدل mot de passe، اذا كندير mot de passe ديالي القديم وكندير جديد وكنعاودو وكندير OK، وكيبقى عندي ال mot de passe هنايا. اذا عموما هذه هو ال plateforme ديال PC، plateforme ديال PC. وهنا كيف ما شرحت لكم هذا le pack ديال pack gestion de flotte، هذا le pack ديال la gestion de flotte هذا.